انا تيكريتي عطيني لا السي الحسن وزعيط فدا غيساول في الجمعيات ديال الاوروبيه دماني ركمنت ديسا تلا توري دارسن تلا كرا انتوري ديسا ركمنا والتسنسنت قماتنا عبد الله هازول فلاك. السلام عليكم فلاك. بونسوار فلاك. في التسميت الحسن وزعايط نغدا في التسميت انت مسمون تايافوت au nom de l'association Tayafoot. Tout d'abord un grand merci de nous avoir accueillis ici à Nières-sur-Seine pour un interview. أركن سنيمير في القضية نتمسمون تايافوت تقايت يتمسمون اللي سوريوين أماس الميدان أمازيغي، ولكن نكني أرنزيغي سيات القضية أرنسكار غالي مونتيني لا سيتويانتي أشكو صدر هذاك ساولح في غصة في لا سيتويانتي تنقص داري مازي ولا دار ريحة اللي يخصها بعدا كني ختا الناس تنفهم ما استيقال تقات لا سيتويانتي زودنا كني عرف لا استخدام تمسمون تايافوت تقات بانه هو نكني نعيش غي غادي نتخلص لي زامبون غادي كله احنا كله نزري 80% لحياتنا شكون ما مش كنقول راه يعيش بنادم بخير ربي كتيسن دونك نكنيني ما نسيد يتختلي سوبراز غير تخدمي قبايلين تقريبا ادنسين كني تقات لا سيتويانتي ما استيغان زودنا غير تيافوت لمس لمدينه نوازي السك يخصا انسكار غايليران امزداغن المدينتان كمثال زودنا غير هذا المدينتان تسكر اليوم العالمي للسيدا نغد تسكر على موتيني التليطون نغد تسكر كراو موسو لا علاقه بين يشلحين ولا يمازيغن ولا المغرب يخصنا كني اللي كانين اللي نروح الجمعيه نتايا فوت نغد الجمعيه ناترات كيت يخصنا نتحاضر حزو ديمو السودنان اشكو لو سول موين aujourd'hui باش ادندي يدريمن لي سيفونسيون يخصها تمسمونت التمير اتخدم غالي مونتيني لا سيتويانتي اشكو علاش نكني ثلاث مكريستان غاصه تبلوكيا راك في كمثال لا نتمسمونين يضنينا زدنا لي كابيل نغد لا تركي نغد اللي انت بزاف لي كومونيتي اللي سوري وين زود نكني اتني اتفات غيلا لا نحكي لمدينه امزنت لنا 40 مليون لي سيفونسيون 50 مليون 60 مليون 5 هاد الملايين يوين لاختيس تحدارسن تنيت علاش نكني وريحه كانت الدعم علاش ما تيجي وين الا غير نوموكريس وكان علاش شكون يدنان فهم تيغاوسي وين لو نفهم نكني غاي لي مونتيني لا سيتويانتي ميدنا نخدم غاي لي مونتيني لا سيتويانتي نكنو رقيس نخدم غاي ميدنا افدرس نتيلي لي سيفونسيون وكان كني ولا دارنا حتى اذا لابد يغدير بطريقه الدعم التحضرت اي تظاهرات لا ماشي سي لا القانون انك تحضرت يمكنوا وراك جاوب صغيك اللي ستريت ولكن ماشي سورفي ماشي انتحضر غير يحل لك راهو غالي مونتيني زو تمسموت غير تخدم تسكر يا ليفينمون يكان الدناوي الريوسنا حناوي بزاف فما سنت مازير تصغي اتني داويش هات المدينه وكان تمسموت تحت الضرب الداعم اتي لا ميرو ريس في الدعم اشكو غالي مونتيني لو كومونيتاريسم وكان احزاب السياسيه حغي دولا لي ميريات حغي ورين غايا نورين غايا لي مونتي لو كومونيتاريسم اتيلات لا كومونيتي اتعيش وحدوت هانيه الديمقراطيه لكن حنا الدناويات لا اختي السنح يخصها دار حتى لي يطلب فكره استنسكر ما تيقان انا سيدي نفكر نسكوش كاين اللي قال الجمعيات التمارين نغ التيافوت نغ دينات راه تقيت انسكوس ان راه نسكر لا كولتور دو موند
هاد النوويه اللي اختي السنح نختار هي النويتيد ديالي ظنينا مسا يرومين نسكري الماء يا الفيستيفال اسمها لا كولتور دي موند يقدر غاكودا نكني رئيسنا رباتي لا اختي السنح راه تخدم 5 ملايين تستاد الملايين يقدر غاكودا نريح فين الدعم اشكون خدم الى السيتويانتي وكان غير كان السي الحسن توك نسهر حاضر غاسنت بلجيكا هولندا سلهو انت كاين غا باهرات تيلين فرنسا ربما العام هضر الطليان ولكن انت في الحضور دروس غدا لي مزيغن واخا الاشهار واخا ثماني دروس ما دي حتى وين السبب يعني فانورو بار اون بيرسون زعما تقول مالا ذاك تلا غنيات القضيه انت بعدا كنا تنسكر ياك تسنت تقاتو نسكر علي مغالي سنك كاع ملي يونيتي دو بروجي وانا دكايوش كان غاصاد يرا يسكر الصهراء وانا دكايوش كان تمسمون تاد ابحات لا تيرا تسكر الصهراء تخسر كيس ورياد بدا يلي غالي مونتيني ابدا تزوكازا تمسمون تانا بدا سكر الصهاري دوك ورات تيلي التجربه دارت مسمونين باش ادسكر انت الصهراء على المستوى تلا غير تموكريستا غصه وكان ما يستنين التاسي غصه تمسمون اللي كان القانون 1901 غي ولا يمكن تسكر الصهراء هي العداده المناين اشكو كاع ممنوع حدا القانون الفرنسي عرفت بعدا نفهم نكني اون اسوسياسيون لوا 1901 يخصينا تسكر الفلوس انا ديال الدنس دار لارتيست دونك وانا رانا نسكر الصريح فرنسا يخص يسكر على موتينين الشركه اون انتربريز دو برودكسيون التالي كانت الشركه زود غير اللي سكرنا ما يستنين زود هريسه موزيك اللي انت بزاف اما القضيه اللي حدحتني كاع ملي زود وران تشكان ميدن غير اللي دار المشكل سمحتي وفي كي السهر القبائل الجزائر عرفتني انت فيها تعمرني وين تاروان غير تنساروان كل شيء نكني مزيغن وانا موتني تكرا نكني ربما ياتني سبانيت عرفتي قلنا الملايير تيهما الفلوس يعني ورسوق نيمات واخا ديوشكا ونزور من المغرب سدارسن غير ولا السوقن يعني ولا يويتا وجنس انت في تغرسوا الشبابات سولا ربما كزراتي تي قبايلين غير الجزائر الصهرين شنو فهمت شنو كوني غسوس فعلا قبايلين يحسكر الصراس نكشون ميدن غير اللي سنيتني تشكو تلا غينيات القضيه نكني غير الا ما ديت تاشكان صغيره لا جينيراسيون اللي ديت تاشكان غير اللي دوشكانين عايشين غي نكني تلاقيت لا مونتاليتي يخصها وراي تفكر اي فتح العقل نس اي دا ديك المؤتمر نغدا يدو السينما نغدا اي غير الكتاب نغدا يدو اي زرا حويشان نغدا يشكل السلفيه شكون باسرتني تا والو كراني مسفليدن يمسفلنا كل عزانين ان حلنا نسني مير